دونك ابخي ما شفنا واحد بتيت انتروديكسيون على لامبو جينيرال. دابا غنشوفو لياس. لياس بدات في المغرب من 1987. لامبو سور لي سوسيتي جات باش ترومبلاسي واحد لامبو اللي كانت كتسمى لي بي بي ou bien l'impôt sur les bénéfices professionnels. البروبليم ديال هاد لي بي بي انها كانت كتابليكا على لي بيرسون مورال et les personnes physiques à la fois، ما كانتش كتفرق بيناتهم. دوكو جات لياس créé sur mesure pour les sociétés de capitaux. لياس هي واحد لامبو ديريكت، ça veut dire quoi un impôt direct. par exemple TVA هي واحد لامبو اللي انديريكت كيخلصها الكونسوماتور للشركه، الشركه من بعد كتكلف وكتفيرسيها لليطا. يعني كاين واحد الانترميديير ما بين الشخص اللي كيخلص لامبو ما بين ليطا. لياس لا، لياس كتخلصها لونتربريز ديريكتومون ليطا، ما بيناتهمش واحد الانترميديير. اللي ديكلاراتيف علاش؟ حيتاش لونتربريز كتديكلاري الريزولتا ديالها اي سور لا باز ديال ديك الريزولتا كتخلص لامبو. باغ كونتخ الدولة فرضة على المشغل انه يقطع او بيان يقتطع الضريبة على الدخل للناس اللي خدامين عنده، يعني بلا ما يمشيو هما يديكلاريو من بعد، هو ديجا كيقطع لهم الضريبة اللي خصهم يخلصوا وكيعطيها لليطا. فرضها عليه الدولة، كيعطيهم غير النت ماشي البروت. كنقولوا ليير اللي بريلفي ou bien اللي بي باغ فوا دو غوتوني لا سورس. لا غوتوني لا سورس هي الاقتطاع من المنبع او من الاصل، كيعطيهم غير النت وكيقطع لهم قبل ما يهدوا السالير ديالهم من الامبو اللي خصهم يخلصوا. بيان سور هاد لا ميثود افيكاس باش بنادم ما يهربش من الضريبه، باش بنادم ما يتهربش من الضريبه، يعني ما عندك فين تهرب، ديجا كيعطيوك غير النت، البروت ما غتشوفوش. Les sociétés soumises à l'IS déclarent et payent spontanément l'impôt établi en leur nom. C'est-à-dire واخا تكون انت عندك شي صاغل اسوسي اونيك، يعني غير بوحدك في الشركه، كتخلص لامبو بسميه الشركه ديالك ماشي بسميتك انت، حيتاش لونتربريز كتكون عندها لا بيرسوناليتي مورال اي لا بيرسوناليتي فيسكال انديبوندونت، يعني مستقله الاكسيونير ديالها. غنشوفو 3 chapitres. غنشوفو الشون d'application de l'IS, غنشوفو la base imposable et après غنشوفو la liquidation de l'IS. Pour le champ d'application, غنشوفو 3 titres: les personnes imposables, la territorialité de l'IS ou bien إقليمية الضريبة et les personnes exonérées de l'IS. Pour les personnes imposables, on va distinguer entre 3 types: les personnes obligatoirement imposables, les personnes imposées par option, يعني عندهم le choix, et les personnes exclues du champ d'application de l'IS. الناس اللي خارج نطاق تطبيق الضريبة. Les personnes obligatoirement imposables هما les sociétés, quelle que soit leur forme, les établissements publics, les associations, جمعيات et les coopératives. Les sociétés, خصنا نديرو la différence ما بين جوج ديال الأنواع: les sociétés de capitaux et les sociétés de personnes. شركات الأموال و شركات الأشخاص. La différence بيناتهم هنا غنفتح واحد البتيت بارونتيز ابار لي ديفيرونس اللي كاينين اون تيرم كابيتال لي زابور لي اكسيونير. كاينه واحد لا ديفيرونس مهمه هي لا ريسبونسابيلتي دو لونتربريز اونفير لي تيير، مسؤوليه الشركه. باغ اكزومبل في لي اس او بيان لي سار، واخا دير فاش كدير شركه فايت كيديروا لا ليكيداسيون ديال لي بيان اللي مقيدين في سميه الشركه، لي باتيمون عندها دي باتيمون، لي ماشين، لي ماتيريال ترونسبور اللي عندها، لي كونط بونكير اللي مفتوحين في سميه الشركه اكسيتيرا. باغ كونطخ في لي سوسيتي دو بيرسون كاينه واحد لا سوليداريتي توتال ما بين لي زاسوسيي. يعني فاش كدير شي شركه، فاش كدير شي سوسيتي دو بيرسون فايت كيمشيو كيليكيديو لي بيان ديالها، فاش ما كيكفيوش كيدوزو لي بيان بيرسونيل ديال لي زاسوسيي، يبيع لك الدار، يبيع لك الطوموبيل، يقدر يبيع حتى البيكالا باش يخلص للناس الفلوس ديالهم. كاينه واحد لا سوليداريتي توتال. هادي غير اونتر بارونتيز. Les sociétés de capitaux, généralement, on a les SA, les SARL, on a les sociétés en commandite par action, شركات ذات الوصاية بالأسهم، هادو sont obligatoirement imposables l'IS. Et on a les sociétés de personnes, les parfois se trouvent dans le champ d'application de l'IS. بحال les sociétés en commandite simple، شركات ذات الوصاية البسيطة، الشركات التضامن. هادو فوقاش كيكونوا imposés l'IS؟ فاش كيكون parmi les personnes physiques كنلقاو شي personnes morales، c'est-à-dire كتلقى 4 ديال الناس دي بيرسون فيزيك، اشخاص ذاتيين، كتلقاهم 4 الناس مثلا في واحد لا سوسيتي اون كوموديت سامبل، اي لو سانكيام اسوسي هو عباره عن شركه. اين فوا كتدخل معاهم شي بيرسون مورال تيوليو اوبليغاتوارمون امبوزي ليس. حنا غنشوفوهم في لي سوسيتي اكسكلوشن دابليكاسيون. عندنا لي ستابليسمون بوبليك. بور لي ستابليسمون بوبليك عندنا جوج ديال الانواع: لي ستابليسمون بوبليك ا كاركتير لوكراتيف، يعني اللي كدير
des activités commerciales ou industrielles ou bien en général des activités à but lucratif ذات طابع ou bien ذات هدف ربحي كيكونوا soumis plein droit l'IS بحال la RAM, l'OCF, بحال l'OCP, etc. وعندنا les établissements à caractère administratif هادو كيكونوا exclus du champ d'application de l'IS بحال la CNSS, بحال la NAPEC, les universités, etc. Les associations ou les جمعيات normalement كيكونوا exclus du champ d'application de l'IS. Le code général des impôts تيقول بالحرف بلي les associations sont exclues du champ d'application de l'IS si elles respectent strictement leur statut. Or statut ديال les associations ولا الجمعيات جامي غتلقاه داير الهدف الجمعيه هو نديرو واحد لاكتيفيتي كوميرسيال سينو كان يمشي كريو اونتربريز ما تجيش دير جمعيه الا كنتي باغي دير واحد لاكتيفيتي كوميرسيال سير دير شي صاغم باغ اكزومبل ما تجيش دير جمعيه مي كتلقى مثلا واحد لاسوسياسيون دايره في الستاتيو ديالها لوبجيكتيف ديال لاسوسياسيون هو تشجيع الشباب على ممارسه الرياضه مي في لا رياليتي كتلقى عندها واحد البيسين بيون عندها دي كافي عندها دي ريستو كدير دي زاكتيفيتي ا بيت لوكراتيف كدير دي زاكتيفيتي اللي كيديروا لا كونكورونس للسيكتور بريفي الكريتير هنا غوتونيغ شنو هو اون فوا كتكون واحد لاكتيفيتي ا بيت لوكراتيف ذات طابع ربحي او هدف ربحي كدير لا كونكورونس للسيكتور بريفي كتولي واخا عندك ستاتيو ديال اسوسياسيون كتولي امبوزي ليس اوبليغاتوارمون. عندنا لي كوبيراتيف اولا التعاونيات شنو هما كيكونوا دي غروبمون دو بيرسون فيزيك و مورال باغ اكزومبل كانوا كيشريو واحد البرودوي اكس من عند شي فورنيسور كيتقام عندهم 100 درهم قالوا في عوض ما نبقاو نشريوه ب 100 درهم اجي نديرو حنا واحد الكوبيراتيف بيناتنا وحنا نبقاو نديرو البرودكسيون ديال البرودوي بقى يطلع علينا اقل كنشريوه ب 100 درهم ولا طلع علينا 50 درهم مثلا. في هاد الحاله واخا هكاك الدوله كتفرض عليهم لياس بحالهم بحال ديك الفورنيسور. علاش؟ حيت كاين الكريتير ديال لا كونكورونس هنايا داك الفورنيسور راه مخدم مع الناس وتيخلص لامبو تيخلص لياس ديالو بيان ليغ بروفيسيونيل على حساب وديك الناس اللي معاه حتى هما كيخلصوا الضريبه ديالهم يعني كتربح معاه ليطا. انت غتجي تكريو كوبيراتيف باش تولي دير له لا كونكورونس دونك سي نورمال غتكون انت امبوزي لياس بحالك بحال. عندنا لامبوزيسيون تاع اوبسيون يعني الناس اللي عندهم لو شوا. عندنا لي سوسيتي اون كوموديت سامبل شركات ذات الوسائل البسيطه. عندنا لي سوسيتي اون بارتيسيباسيون شركات المحاصه شركات التضامن. هادو كيكون عندهم لو شوا مي لو شوا كيكون عندهم فوقاش الا في حاله وحده فاش كيكونوا لي اسوسياسيون بليتو لي اسوسيي فاش كيكونوا لي اسوسيي كلهم دي بيرسون فيزيك يعني اشخاص اللي مسيو اكس ايكال اكسترا كيكونوا غير دي بيرسون فيزيك. فهاد الكا عندهم الحق يختاروا لياس مي فاش كيكون ما بيناتهم واحد سوسيتي او بيان الشركه او بيان اون بيرسون مورال اون جينيرال فهاد الكا كيولي اوبليغاتوارمون امبوزي لياس ما كيبقاش عندهم لو شو. مي اون فوا كيختاروا لياس ما كيبقاش عندهم الحق يرجعوا مثلا حيت نورمالمون هادو كيكونوا في ليغ مي غير اون فوا كيختاروا لياس صافي ميمكنلكش ترجع ليغ كتبقى في لياس. Les personnes exclues du champ d'application هما les sociétés non collectives en commandite simple, les sociétés de participation, les sociétés de fait, les sociétés à objet immobilier, les sociétés immobilières transparentes, les sociétés à prépondérance immobilier, شركات ذات الطابع العقاري, les groupements d'intérêt économique. Les sociétés de fait شنو هما كيكونوا les groupements de personnes physiques, les groupements de personnes physiques كيتجمعوا كيشدوا شي بروجي ensemble مثلا. في ديك البروجي راه كل واحد كيشد لابار ديال الربح ديالو. باغ اكزومبل 4 الناس تجمعوا وداروا واحد خدموا في شي بروجي اونصومبل مي كيساليو مثلا راه كل واحد كيجيه حقه. هادو اكسكلي ماشي حيت معفيين ولا شي حاجه راه كاين فرق ما بين اكسكليشن و اكزونيري. اكسكلي كيكون خارج على لياس مي كتكون كتطبق عليه ضريبه اخرى. اكزونيري كيكون في لياس مي معفي. هاد لي بيرسون ديك الربح اللي كيشد راه تيخلصوا في لياغ تيخلص عليه الضريبه على الدخل دونك الا تاكسيتيه في لياس وفي لياغ غتكون دوبل امبوزيسيون يخلص الضريبه جوج مرات. هادشي علاش كيكونوا اكسكلود شون دابليكاسيون. عندنا لي سوسيتي ايموبيليير ترانسبارون. لي سوسيتي ايموبيليير ترانسبارون هما الشركات اللي كيديروا لاكيزيسيون بيان لا كونستركسيون دي زيموبل ديستيني aux associés
ديستيني aux associés ماشي لا سوسيتي elle-même. كتكون عندهم لا ترونسبارونس فيسكال. On parle d'une transparence fiscale فاش كيكون الباتريمون de la société est réparti d'une manière statutaire. C'est-à-dire في statut de l'entreprise كتلقاها دايره بلي مسيو اكس عنده لابارتمون الاولى، مسيو ايكغيك عنده لابارتمون الثانيه، مدام زيد عندها لابارتمون فلانيه اكسيتيرا. يعني ريبارتي دون مانيير ستاتوتير. هاد لي سوسيتي هما اللي ما كيكونش فيهم الشياع، او بيان لي سوسيتي دانديفيزيون. يعني شنو هما لي سوسيتي دانديفيزيون؟ لي سوسيتي دانديفيزيون هما كتلقى مثلا 4 الناس بناو واحد الباتيمون اونصومبل فيه 6 دي زيطاج. ديك 4 الناس اي واحد فيهم عنده الحق يسكن فين ما بغا، وما عند الحق حتى شي واحد يمنعو، حيتاش ديك الباتيمون سميتهم كاملين، وحتى واحد ما يقدر يبيع شي ابارطومون بلا الموافقه د الاخر. بحال الشكل ديال الورث. كاينين لي سوسيتي ا بريبونديرونس ايموبيلي اولا شركات ذات الطابع العقاري. هاد الشركات كيكون لاكتيف بروت ديالهم، لاكتيف ايموبيليزي بروت كيكون كونستيتيي في لا فالور ديالو او موان باغ 75% او بيان لي 3 كار ديالو كونستيتيي باغ دي زيموبل او بيان دي تيتر ايموبيلي، كيتسماو شركات ذات طابع عقاري. نشوف اكزومبل ديال لي سوسيتي ايموبيليير ترونسبارونت. باغ اكزومبل هادي واحد سوسيتي ايموبيليير ترونسبارونت عندها 6 ديال لي زابارتمون. لابارتمون الاولى ديال مسيو ا، الثالث مدام بي اكسيتيرا. يعني ديال هاد لي بيرسون فيزيك جوريديكمون بارلون شكون في سميت من هاد لي زابارتمون راه في سمية الشركه، راهم في سمية الشركه. مي لي بيرسون لي بروبريتير ريال هما لي بيرسون فيزيك. الملاك الحقيقيين ديال هاد لي زابارتمون راهم هما لي بيرسون فيزيك. الشركه هنايا غير بحال واحد ليكرون جوريديك. سوبوزون مدام دي بغات تبيع لابارتمون ديالها مسيو سي، نورمالمون راها دارت لا سيسيون ديال التيتر و بيان ديال لابار سوسيال ديالها، ولكن المشرع المغربي ما كيعتبرهاش بحال لانها باعت لابار سوسيال، كيعتبرها انها باعت لابارتمون كتخلص لامبو سور الفونسي سور ليموبل ماشي على لي تيتر، ما كتخلصش دي ديفيدون. حيت قلنا انا لا سوسيتي علاش كيتسماو سوسيتي ايموبيليير ترونسبارون، شركه عقاريه شفافه، حيت بحال لي مجموعه الناس شاركوا بيناتهم فعوض ما يخليو داكشي هكاك ليموبل كامل ديالهم كيكريو في ستاتي لونتربريز كدير بلي لابارتمون فلان راه ديال فلان. يعني صافي لابارتمون ديال مسيو ا راه ديال مسيو ا، ما عند الحق حتى شي واحد يدخل فيه. الا بغى يبيعها هو ليبر، ما يحتاج الموافقه ديال حتى شي واحد فيهم. هادو هما اللي كيتسماو لي سوسيتي موبيليير ترونسبارون. علاش؟ كتكون معفيه من الياس، حيت فاش كيبيع شي واحد فيهم لابارتمون ديالو راه تيخلص عليها لامبو فونسي سور ليموبل. هادو هما لي سوسيتي موبيليير ترونسبارونت. عندنا لي غروبمون دانتيغي ايكونوميك. هاد لي غروبمون دانتيغي ايكونوميك كيكونوا مجموعه ديال واحد الشركات كيتجمعوا كيكريو واحد الجروب كيتسمى جروب دانتيغي ايكونوميك. الهدف ديال هاد الجروب هو انه يديفلوبيو بيان يفاسيليتي لاكتيفيتي ايكونوميك ديال لي ممبر ديال لو groupement économique ou bien le groupement d'intérêt économique ne réalise pas donc de résultats pour lui-même. Il bénéficie de la transparence fiscale. Les résultats dégagés par les groupes qui sont imposés au niveau des membres ديالو. Par exemple, ثلاثة الشركات كرياو واحد الجروب d'intérêt économique. في la fin d'année مثلا داروا دي بينيفيس. هذاك الجروب d'intérêt économique دار واحد البينيفيس. راه في الفان داني كل شركه غتجيها البار ديالها، وديك لي برودوي اللي دارت في ديك الجروبمون دانتيغ ايكونوميك كل شركه كتخلص البار ديال البرودوي ديالها. يعني كيدخلوا في لي برودوي امبوزابل. يعني في التالي في لا كونطابيليتي ديال الشركات ديال هاد لي 3 زونتربريز غتلقى كل وحده دايره ديك البار ديال البروفي ديالها اللي جاتها من ديك الجروبمون دانتيغ ايكونوميك. يعني فينالمون راه كتخلص عليه لامب. هادشي علاش كيكون اكزونيري او بيان اكسكلي في هاد لي غروبمون دانتيغ ايكونوميك، سينو غتكون اون دوبل امبوزيسيون بيان اون دوبل تاكساسيون. هادشي علاش كيتسماو دي جروب اللي عندهم واحد لا ترونسبارونس فيسكال ما كيرياليزيش البينيفيس بوغ الجروب لو ميم. لا، الجروب ما كيبقى عنده حتى شي حاجه، هو لوبجيكتيف ديالو انه رياليزي دي بينيفيس لصالح الشركات اللي كرياوه. ديك البينيفيس اون فان كونط راه كيخلصوا عليه الشركات لامبو. هادشي اش كيتعفى
في الجروب d'intérêt économique يتعفاو من الياس حيت عندهم لا ترونسبارونس فيسكال اللي باش كتيفيتي لا دوبل امبوزيسيون حيت enfin ديك لي برودوي تيتخلصوا au niveau ديال لي زونتربريز